وصار دنيا المغرب وارتاحوا الجماعة. هذا شوف شوف شوف، تعب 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 تعب، هذا تعب تعب تعب، هذا بالقوني، هذا تعب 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 تعب. قواك الله اخوي، وحيلك اخوي. تعب والله تعب. والله تعب. طيني خليني اساعدك، الطيني خليني اساعدك، الطيني خليني اساعدك. اي خليني اساعدك. اي اخوي السلام عليكم. نص قونية وين رايح بيها ما تقول لي؟ عمي هاي نعطيها للفقراء والمساكين، نوزعها على ال group مالنا خطيه، لان ال group احنا من جمعه لجمعه نطلع، فهاي الجمعة لازم نوزعها عليهم خطيه. تعبنا. تصدق تعب ابو مصطفى، تعب تعب تعب. شوف شوف نص قونية. ابو مصطفى تعال تعال، ابو مصطفى تعال تعال، شوف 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 شوف، تعبنا تعبنا تعبنا. ما شاء الله تعبنا تعبنا تعبنا. هاك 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 ابو مصطفى، كلك قواك الله قواك الله. شوف شوف شوف، هسه دنيا المغرب والاعزاز هنا. اي قدامنا عمي، لا تشتري سمك ولا نشتري لحم ولا يعني نصيد كل شيء نصيد. قل لي بعد الراتب المن يجي خليه نايم. شو اسوي؟ لا تسحبه، خليه بالبطاقه، خليه بالبطاقه، ضمه ضمه. تحياتي لكم اخواني. شوف تباوع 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 العباب هذا، تباوع تباوع الحباب هذا العزيز، والله تعب.